بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواسمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. في السند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث سليمان بن الأشعث أبي داود السجستاني رحمه الله تعالى: اللهم انفعنا وارفعنا بعلومه وعلومكم أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب في مواكلة الحائز ومجامعتها. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد قال أخبرنا ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال: إن اليهود كانت إذا حاضت منهم المرأة أخرجوها من البيت، ولم يواكلوها ولم يشاربوها ولم يجامعوها في البيت. فسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فأنزل الله تعالى ذكره: ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض إلى آخر الآية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جامعوهن في البيوت، واصنعوا كل شيء غير النكاح. فقالت اليهود: ما يريد هذا الرجل أن يدع شيئا من أمرنا إلا خالفنا به. فجاء أسيد بن حضير وعباد بن بشر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن اليهود تقول كذا وكذا، أفلا ننكحهن في المحيض؟ فتمعر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى ظننا أن قد وجد عليهما، فخرجا فاستقبلتهما هدية من لبن إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبعث في آثارهما فسقاهما، فظننا أنه لم يجد عليهما. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن مسعر عن المقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها قالت: كنت أتعرق العظم وأنا حائض، فأعطيه النبي صلى الله عليه وسلم، فيضع فمه في الموضع الذي فيه وبعده، وأشرب الشراب فأناوله، فيضع فمه في الموضع الذي كنت أشرب منه. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن منصور بن عبد الرحمن عن صفية عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع رأسه في حجره فيقرأ وأنا حائض. باب في الحائض تناول من المسجد. وبه قال حدثنا مسدد بن مسرحد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن ثابت بن عبيد عن القاسم عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها قالت: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بدين الخمرة من المسجد؟ قلت: إني حائض. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن حيضتك ليست بيدك. باب في الحائض لا تقضي الصلاة. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن معاذة قالت: إن امرأة سألت عائشة رضي الله تعالى عنها: أتقضي الحائض الصلاة؟ فقالت: أحرورية أنت؟ لقد كنا نحيض عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا نقضي ولا نؤمر بالقضاء. وبه قال حدثنا الحسن بن عمرو قال أخبرنا سفيان يعني بن عبد الملك عن ابن المبارك عن معمر عن أيوب عن معاذة العدوية عن عائشة رضي الله تعالى عنها بهذا الحديث، وزاد فيه: فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. باب في إتيان الحائض. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة قال حدثني الحكم عن عبد الحميد بن عبد الرحمن عن مقدم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم في الذي يأتي امرأته وهي حائض، قال: يتصدق بدينار أو نصف دينار. قال أبو داود: هكذا الرواية الصحيحة. قال: دينار أو نصف دينار، وربما لم يدفعه شعبة. وبه قال حدثنا عبد السلام بن مطهر قال حدثنا جعفر يعني بن سليمان عن علي بن الحكم البناني عن أبي الحسن الجزري عن مقسم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه قال: إذا أصابها في أول الدم فدينار، وإذا أصابها في انقطاع الدم فنصف دينار. قال أبو داود: وكذا قال ابن جريج عن عبد الكريم عن مقسم. وبه قال حدثنا محمد بن الصباح البزاز قال حدثنا شريك عن قصيف
عن مقسم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا وقع الرجل بأهله وهي حائض فليتصدق بنصف دينار. قال أبو داود وكذا قال علي بن بديمة عن مقسم عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا. وروى الأوزاعي عن يزيد بن أبي مالك عبد النبي صلى الله عليه وسلم قال: أمره أن يتصدق بخمسي دينار. وهذا معضل. باب في